مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي يكون ديال غادي نجمعوا حوايجنا، غادي فين بعدا فين غنسافروا، غنمشيو للبلاد، نمشيو لتمازيرت. ان شاء الله هاد العام، إن شاء حيت الله. عامين هادي صراحة ما مشيناش ليها، مشيناش زرناها وداكشي. نمشيو نشوفو جداتي وندوزو العيد تما، نشوفو الاجواء كيف دايره. المهم يلا ودابا نمشيو نجمعو حوايجنا باش By the way، دابا غادي نجمعوا معاكم. نجمعو كاع داكشي اللي خاصنا، حيت حنا مسافرين اليوم بالليل. دابا المهم ماشي بالليل الليل، مع ديك جوية المغرب مع بحال هكا غادي نسافروا، داكشي علاش. شنو غادي نجمعوا في هاد الفاليزات؟ صراحة عامين ما سافرنا. صحيح والله، كتعجبني بزاف، كيعجبوني الاجواء، حيت كتجي عندنا الصراحة جداتي مرة مره، واخا حتى هي شحال هادي ما جات عندنا، mais صراحة توحشنا الاجواء وداكشي. قلنا ما كاينش العيد كبير، why not ما نمشيوش ندوزو معاهم؟ دابا يلا يلا نجمعوا هاد الشيء. اول حاجة غادي نجبدو الحوايج اللي غادي نديو. اخباركم؟ انا جبت هاد السروال دابا هذا دي خديتو جديد، خصني نحيد ليه ال ticket باش ما يبرزطنيش. دابا كنت هو بال ticket. خوها هو دابا، هو هذا، هو هذا اللي دابا واحد اخر في البيت هو غادي ندي حيد ليه ال ticket. حتى لبسو نوريه لكم كيفاش كيجي. كيجيو بحال هادو. تيجيو بحال باردين. خديت كاين هاد البيض هذا ديالو هذا. والبيج ديالو. والبيج معايا القنيديرات. انا كنت صراحة انا المساند الرسمي ديالي عندي وقع واحد ال collection ديال هادو. هادو بعدا كنا يلاه خديناهم هاد العام، داكشي اللي كان عندنا ديك العام تقريبا. بلاتي نوريهم. كاينه هادي. كاينه هاد الصفرة هادي، حيت انا فما كنمشيو كيكون ال mood ديال الصهد، داكشي علاش انا مانسيستيا على هادو. كاينه حتى هادي. جيت هنايا بيجامات، صراحة انا وياها تماتشينا في هاد البيجامات. ما هادو عرفت، عجبوني. لو cute وخفاف. السروال ديالهم حتى هو ماتشي معاه من التحت هكا كتكون فيهم ديك la ceinture بحال هكا في ال rose. وخديت هادي عاوتاني وحده، هادي وقيلا هي اللي غنلبس نهار العيد. حتى انا. حيت هادي هي ال outfit ديالي انا وقيلا نهار العيد. هادي وقيلا هادو خديتو تا هما جداد، هذا جديد غادي نلبسهم صراحة في غندي سراول الجين باش لا كنت غاده ولا شي حاجة، هادشي واحد نلبسهم. وهذا كيجي بحال هكا ديالي وديالي حال غادي نديه، دي هذا محجوبة دي ديالها. شنو اخر؟ مازال غادي ناخذ هنا بيجامه. خليكم واحد شوية نجبد مزيان. شوف هادشي مع ملي كنكون كنصور فيديو خصني نتعمق مع هادشي. كاينين هادو، بلاتي نوريكم كيفاش كيجيو. انا عندي البيج، هي عندها البيج وانا عندي الابيض بحال هكا، simple بحال هكا الصراحة ديال الصيف. خفيف واعر. السبر ديالات ما كيليقوش في هاد الصح في هاد. وديت معايا هادو بحال ديال غوتشي زعما. وغندي هادو اصلا كانوا déjà عندي، غادي نديهم معايا. لا زعما كاين. بقى لينا باقي عندنا بزاف mais، ولكن انا نوريكم شنو نديو، نوريهم هذاك اللي غادي نديو. هادوك من بعد تنجمع الباليزو نوريكم skin care وداكشي كامل اللي غندي معايا. حنايا شحال باقي خاصنا باش نجمعو هادشي كامل اللي كاين هنايا، خصنا نجمعوه et voilà. ايوا دابا كنطويو على وعدنا وسعدنا. الدنيا روينه ديال بصح، mais ça va. غنديو معانا by the way ليو، كاين كيتخلع علينا بزاف، ما غنديو معانا. كنعرفش نطوي الحوايج، خباركم. هاد وقيلا بلي غندير شي فوق شي. تعجبوش. الطاويه المغربية اختي ما كاينش احسن منها. سالينا المغربية كيطاوي حنيتي. ولكن بحال شي واعر درجة انا وياك غير ليه. صراحة عييت. هاد الحوايج كاملين اللي هنايا هما اللي ديال صراحة ماشي شي حاجة كثيرة حيت ما غاديش نبقاو بزاف. داكشي علاش جمعنا غير هادشي. صراحة يلا صونينا على جداتي وقالت لينا راه كاين البرد، داكشي علاش اضطرينا نديو هادشي السخون بزاف. وباقي ليا هاد الروينه هادي حتى هي خصني نجمعها ونديها معايا. واخا ما بقى لي شي حاجة، بقى لي داك l'espace ومازال اختي بغات تحط معايا حوايجها هنايا. يا غادي تكونوا كتسمعوا هذا الفرفاره حيت الصهد طالقين. اول حاجة خدينا داكشي اللي غادي نديو معانا، داكشي ديالنا خليناه في الدار، خدينا حوايج جداد باش نديو معانا تما. خدينا هذا signal جديد، خديت هاد déodorant، عندي وحده ولكن خديت وحده جديدة حيت تودرات ولا طاحت ولا. وحاجه اخرى خديت شامبان صغيور ديالي باش لا بغيت ندوش ولا شي حاجة نديه معايا. ندي فيشي ناخذ منه شوية نعمرو في قريعه ونديه له. وكاين هذا démêlant حيت دابا يلا صبغت شعري كيخصني زعما كاين شعري فهمتي ما كيبغيش هو نشوفيه، كيبغي شعر كيكون زيتي. داكشي علاش خديت هاد démêlant ديال Herbal Essences ديتو معايا حتى هو. وحاجه اخرى ديت جوج شيتات ديال السنان خليت ديالي في الدار وديت هادو. وخدينا من parapharmacie عاوتاني شي حوايج. خديت هادي شنو سميتها Sensilise ياك Sensilise. الصراحة اول مرة باش تعرفوا الصراحة اول مرة ناخذها، ما عرفتش كي دايرة باقا ما جربتهاش الصراحة. ال packaging ديالها كيفاش كيجي. طيب كيفاش كيجي شنو ديالها؟ المهم Sensilise invisible. المهم راه مشيتو parapharmacie هذاك le blanc زعما هذيك اللي teintée. انت ما خديتيهاش هادي؟ لا انا كي اصلا عندي ديالي راه كنت صورت بها هادي غير خداوها هما وقلت ناخذوها جميع صافي. خدينا هاد CeraVe هذا كريم ديال ال hydratation ديال الترطيب فاش كنبغي نعس بالليل. صراحة كان عندي واحد. وتقادا. دابا هذا فاش نبغي نعس، حيت حنايا في الليل في الصيف ياك؟ الصيف وجهنا بزاف كينشاف كينشف ولا في وداكشي. البرد لا في. المهم هذه كديروها بالليل وتفيقوا الصباح وتغسلوها مزيان، ما تخرجوش بها للشمس. وهادي عاوتاني ديال La Roche-Posay، خدينا ديال les taches وداكشي، راه زوينة حتى هي خديتها. المهم كاع داكشي اللي محتاجه صراحة خديتو، داكشي ديالي خليته في الدار، هادشي كامل شريتو جديد باش نديه معايا. دابا الصراحة غادي نجمع الشابان ديالي في هذاك ال pack اللي شريت، غنديرو تما وغادي ندير 10,000 euros ديالي. اش قلت لكم هذيك المرة؟ قلت لكم لا ماشي ديال السفر. صح، قلت لكم ديال الصيف، حتى الصراحة ما كنت التسافيره جات على قلت غفلة، ما لكم ديال كنتش عارفه واش الصيف. غنسافروا ولا ما نسافروش. داكشي علاش حنا غادي كتاب للسفر. كتب ليها صراحة اول حاجة دار فيها هي ديت معايا واحد الحاجه، ديت معايا هاد القهوة ديال iced coffee. بلاتي. هادي. شنو ديت معايا اخر؟ شحال ديال السقاطة. الله يتنوريكم شحال ديت معايا. شوفوا شحال ديال السقاطه هنا. بلاتي نقول لكم ديت معايا اندومي. ثلاثه. ثلاثة ديال الاندومي ديال كروفيت. ودينا هادشي. المهم هادشي اللي كاين هنا انواع. بزاف. منوع. منوع هادشي جميع بزاف. انواع ديال بغيت نوريكم mais هانتوما شفتوا هادشي كامل، هاد ال sachet. المهم عارف. طاكر، بونو بونو ياك؟ سميتو. بونو. كاين بزاف، كاين هاد la marque هادي. كاين كاين هذا. طاكر. كاين هادو، كاين كرميلو. ياك؟ هادو الصراحة غادي نعطيهم جداتي حيت كاين جداتي هذا. كيعجبوها صراحه. صراحة هادو غادي ينفعونا. غناكل هذا دابا حيت فيا الجوع. ديت معايا هاد الكلينيكس هذا باش نبقى زعما حكا خصني ندي معايا les lingettes ديالي باش نبقى نسعد بيهم، وهذا تا هو غادي ينفعوني. خدينا حاجة اخرى، ادوية ديال الراس. فين هذا؟ هذا ديال ديال الحمى اللي دار بلبل. اسبرو. هذا روميسيل، هذا ديال الحمى وداك الشيء. اسبرو. Doliprane. هادشي ضروري. هادشي كامل مدي على صداع الراس. oh bien sûr، حبيب الجماهير، هذا ديال الدوخه. الدواء ديال كلوبلاغ سميتو. المهم ها هو، صوروه راه زوين. صافي دابا نمشيو نجمعو داكشي، ما بقى والو. والله يعاونكم، ماشي الله يعاونكم ويلي، دابا كاين مازال غنبقاو نقادو داكشي. إيه، نحط stories في انستغرام، واخا انا محجوبة ما كنكونوش في active بزاف. ما كنكونوش active بزاف. نحاولوا نكونوا في active. دابا جبت هادي. هادي غادي نعمروها الصراحة غادي كاملة نعمروها. باش هادي غادي ندير فيها maybe الشابان ياك؟ هادي. لا، غندير فيها هذا gel douche. بصراحة ما عرفتش هادي شنو ندير فيها بالضبط. هادي ما صراحة عرفتش. جاتني الدوخه والله، غير لا ويلي كنقرب. اختي، كليتي بيمويه تجيك الدوخه. واخا شربت هذا جاتني الدوخه. حيت صراحة. خصكم باش يعطيكم مفعول خصكم تشربوا. ساعة قبل، ساعة قبل ولا نص ساعة قبل. بحال بحال. Oh, that's real good. Oh, that's real good. حيد حجباني دابا، درت هاد حيد حجباني شوية، كنحيد الوسط والفوق. دابا نمشي نكمل جميع الباليزه وباقي شوية نتعشاو ونخرج. حبيبه مازال كتجمع. كتجمع في اللوزيات وفي ال sac وداك الشيء ديالها. والباليزه راه هي مازال حدا حبيبه، باقي صراحة ما جمعناش فيها بزاف ديال الحوايج. وبانت اسماء ونكملوا. تسد لينا باليزه بقينا دابا خاشين فيها كلشي داكشي صراحة اللي بغينا. خصنا نقصو الشراوط. خصنا واقيلا نقصو بشرويط. شوف شوف شحال ديال التريكوات بجوج ديالي. لا هذوك سخان. لا اختي اللهم وقيلا نقص هاد البيجامات. نديرهم في شي sachet. ياك I think وقيلا حيتاش اللي دا لينا l'espace هما هاد البيجامات هادو. هادي هاد البيجامات والقبيات هما اللي سخان. ها حنايا دابا جالسين ما بان لي ما بغاش لينا من هنا. كما قالت اسماء غادي نحلوها وغادي نديرو اخرين. اي حضرتني بالرويده انت اختي اللي درتي على ما انا راه انت خليتها دوز صافي. نحلو شنو نحيدو هادو قالت لي الاسم ولكن راه خصها تحيد شي حاجة من هنا. ما تعرفي نحاولوا معاها. تفرقع. غنشوفوا ما تفرقع والو. كنحاولوا معاها زيد. نحاولوا. صاحبتي ما يمكنش. خصها ترجل، ما يمكنش هاد شنو غترجل؟ شنو شي حاجة الفوق ماشي هنا، هادي ماشي الفوق. حتى هو ندير دابا دابا هادو شوف هاتي ديري je pense غادي نقصو من تما ونحطو هنا. الفوق هو اللي مزير قضيه. انا قلت الفوق هو اللي مزير القضيه. قضية داكشي علاش غادي عرفت كيف ديال الاسم هاد الكبار حيد حاطهم فوق. لا غير خبي شديهم بعدا حنا نشوف واش غادي نقدروا. راه شي حاجة اخرى. وغادي ننفس هنايا. لا دابا هنا ما خصوش يبقى، خصو يتنفس بحال هكا، يجي بحال هكا. واخا هاد السليب هكا وهاد الشي هكا خصو يجي هكا، ما يجيش مدكس بزاف فهمتي، باش يبان simple يعني فهمتي، باش ما يحسش بان راه كاينه شي حاجة. هي بلاتي علاش ديتو داكشي ثقيل التريكو؟ قالت لك اسماء يكون البرد. اسماء علاش انا ديتي هادشي؟ ماما قالت لنا علاش ديتو. واخيرا سديناها، سدات حيدنا هادو. يا سيمانه. هادو اللي هادشي سيمانه، ولكن راه ماما خصها تدي غادي شي واحد. افرا دابا. صراحة ماشي افرا. صافي. هذا يلا. الله اكبر. اسمع. غادي ديك واحد غنديو البيجامات ديالنا. الصراحة انا اللي جمعنا هاد الشيء وغادي نمشيو وغادي نسافروا ما علينا. صافي. نكملوا دابا هادشي دابا نحضروا حوايجنا. صافي دابا. نجمع واحد الروينه طاحت لي. Bye, see you. كما كنبغيو نسافروا هادي الاكلة ديالنا نديرو des sandwichs بحال هكا، نديرو فيهم هريسه وهذا وكفته والزيتون وتنديرو حب الملوك. جمعتو في هاد ال soupière هادي جمعتو في هاد ال soupière باش ندي معايا ناكلو. نشري هذا. الطريق انا محجوبة مع عزيز علينا ديال الفاكهة. دابا حنا غادي نتحركو. المهم الدنيا عامرة هنا. هذا تاع ليو غنخشي ليو مسكين هنايا. ايوا صافي وصلنا، يلا وصلنا. ليا مسكين شوية تكرفس لينا. يا مامي.